السلام عليكم إخوان أخوات، مرحبا بكم. نتمنى من الله جميعا تكونوا بخير وعلى خير. هذا الفيديو هذا درتو على حساب نعلمكم أن ال taux جديد دخل بالنسبة لل client واللي ماشي client، مرحبا بالجميع. كاين أنواع شي حاجة جديدة ما دخلش السوق، يعني عاد دخلت شي حاجة ما نقول لكمش، المهم تتشوفوا تحكموا ديك الساعة. كاين ديال الرجال وكاين ديال النساء، أتواب يعني على الشكل والانواع، كاين الكريب كاين كلشي. اللي بغى شي حاجة مرحبا بالجميع. ال live راه كيكون الصباح من 10 حتى 12:30، والعشية بعض المرات من 3 حتى 6، بعض المرات من 3 حتى 7 على حسب. حيت المرأة كيكون عندها الدراري ما كيخليوهاش بعض المرات. وانا نبقى ندير live نهار الجمعة في العشية، يعني في العشية ونهار السبت والحد، هادشي كاع في العشية ان شاء الله. لهذا الاخوان الاخوات مرحبا بكم، زورونا، مرحبا بكم في اللايفات. اللي خاصو شي حاجة مرحبا، راه كندير envío اسبانيا كلها، menos الجزيرات بحال كنارياس وباليرياس، هادو ما كنصيفطلهمش حيت ال envío كيتقام غالي. واوروبا كلها. بالنسبة للناس اللي كيسولوا الاثمنه ديال ال envío، راه كل بلاصة في اوروبا وثمنها على حسب الكيلوس، من كيلو حتى ل 10 كيلو يعني كتقام بثمن، فهمتوا. وهنا اسبانيا راه ال envío 6 اورو، يعني اسبانيا كلها من كيلو حتى ل 10 كيلو دير اللي بغيت. وهادشي اللي كان الاخوان. دابا حنا في الخدمة، تلاقاو في ال live ان شاء الله نهار الجمعة مع العشية والسبت والحد ان شاء الله، نكونوا في الموعد. راه كاين الجديد وشي حاجة qualité. السلام عليكم.